بحب العراق جدا، وعايزه اقول للعراق من كل قلبي انا بحبكم جدا، ويا رب يهدوا قلوبكم وتهدوا خالص يا ربي، ويبعد شوشو عنكم وعن العراق، لان انا بحب العراق جدا، شعب جميل وشعب معطاء وشعب فنان وشعب جدعان وشعب رجاله، فحرام والله العظيم ارجوكم الشعب العراق يا ريت تبقوا يد واحده وتبعدوا شوشو من عندكم ان شاء الله يا رب، ومن عند سوريا ومن عند البلاد كل البلاد العربيه اللي فيها مشاكل. يعني العراق متابعاني على طول، بحبكم قوي، والنبي عشان خاطر ربنا خليكم ايد واحده ارجوكم العراق، العراق love you love you.